توقيف جزائري الهواء مباشرة. وذلك في إطار محاربة المضاربة وضمان احترام القوانين المعمول بها. اعتقال وترحيل المؤثر الجزائر بعد فضيحته في فيديو له وهو يقوم بحركة غير أخلاقية في ملعب مولاي الحسن في مباراة الجزائر والكونغو، وبعد وصول الفيديو إلى الشرطة المغربية تم اعتقاله وترحيله من المغرب عبر حكمني stress خاوتي، خاوتي راني مستريسي قدام ملي راح نطلق، راح نبول تحتي من stress، فاهم؟ مورايا كاس هكذا تاع كازوز طايح. درت story، قلت لهم خاوتي c'est bon، طلقتها، فاهم؟ درتها تحتي يا اخو، درتها تحتي، ما قدرتش خاوتي، la pression، stress. هيا بعد نشوف هضره في les réseaux تدور، جاهد مججع يبول في الملعب. تقلقت، نرفيت، ندير مش ندير فكاهه، والله خاوتي راح نشقفكم بال sérieux. السلام عليكم خوتي. شتي يا اخو، البارح كنا نشوفو في الماتش، c'était bien خاوتي، ماتش واعر، فاهم؟ الحمد لله ربحنا بامو contre l'Algérie. لعبنا انتيك ماتش واعر، فاهم؟ ماتش واعر، لعبنا bien. ايا تقبني stress، شايف؟ تقبني stress خاوتي، ستريسيت، لاعبين 120 دقيقة هكذا منا ملهيه. anyway، ايا حكمني stress خاوتي، قاعد ندير في les stories et cetera في stade parce que je suis un créateur de contenu. درت story في ستاد، خاوتيني مستريسي كدا منا ملي راح نطلق، راح نبول تحتي من stress، فاهم؟ d'accord، bien انتيك ريحت باش ندير story، فاهم؟ ريحت باش ندير story، نشوف تحتي مورايا كاس تاع واش كنت نسمع، يا اسمحوا لي خاوتي دقيقة. نشوف مورايا كاس هكذا تاع كازوز طايح، فاهم؟ كاس تاع كازوز مدفق وهابط لي انايا هكذايا، فاهم؟ قلت réaction، simple réaction، قلت كون anyway again شفت كاس تاع كازوز مدفق رايح لعندي، فاهم؟ كنت قاعد انا هكذا راح ندير story هذيك، فاهم؟ شفتها قلت ايه والله غير جات انتيك، جات متلاصقه، فاهم؟ هيا درت story، قلت لهم خاوتي c'est bon، طلقتها، فاهم؟ درتها تحتي يا اخو، درتها تحتي، ما قدرتش خاوتي، la pression، stress. المهم درتها، حطيتها story، bien، ناس قاع تضحك، واللي كانوا معايا في السطاد كاع ميتين بالضحك، كانوا يبانوا في la vidéo، فاهم؟ في la vidéo تشوفهم كاع ميتين بالضحك et cetera et cetera. انتيك خلوي sympa، خرجنا ربحنا ديفيلينا bien bien bien. هيا بعد نشوف هضره في les réseaux تدور، جاهد مججع يبول في الملعب. مشجع يبول في الملعب، pourtant يا خو هنايا شغل بالك à 5 متر كاين تواليتك، فاهم؟ ما بالك واحد مريض يديوه لطواليت يا خوك، شايف؟ même انسان مريض ما يبولش تما. والمشكل c'est quoi؟ العفسة اللي حيرتني، ما هي العفسة اللي حيرتني c'est que كانوا معانا، كنت مع صحابي و les familles، وانا انسان معروف، فاهم؟ انسان معروف الحمد لله، والناس قاع تحبني et cetera. كيفاش انايا هكذا personnage public، je suis un artiste، في ستاد الناس قاع تعرفني، نحاشاكم نبول، فاهم؟ ومعايا صحابي، les familles، الناس اللي كانوا معايا كاع يعرفوني، فاهم؟ كيفاش في moment كيما هذاك و les caméras، خلينا من les caméras و les caméras partout. واحد خاوتي شفتو يا خو شعل كارو، جات la sécurité directe، فاهم؟ قال خرج ما تكيفش لداخل et cetera. كيفاش انسان يبول في ستاد مع الناس كاع يشوفوا فيه وناس كاع يعرفوه، يبول ويضحكوا له في la vidéo تاع ها ها انتيك، و les caméras ما يشوفوش و sécurité ما تشوفش و ما فهمش. soit اذا كانت عندي option نعبس قفله نختفي، فاهم؟ هذيك حاجة واحدة اخرى. malheureusement je pense pas عندي قفله انا هنا باش نختفي، فاهم؟ حق ربي يا خاوتي غني نحس روحي النوم، على بالك راني نحس روحي راني النوم. وخلينا الكباش يا خو اللي يركبوا الموجه، فاهم؟ وا كيف هادي. والله غير حرت يا خو، والله العظيم يا خاوتي غير راني توقيف جزائري الهواء مباشرة. وذلك في إطار محاربة المضاربة وضمان احترام القوانين المعمول بها. اعتقال وترحيل المؤثر الجزائر بعد فضيحته في فيديو له وهو يقوم بحركة غير أخلاقية في ملعب مولاي الحسن في مباراة الجزائر والكونغو. وبعد وصول الفيديو إلى الشرطة المغربية تم اعتقاله وترحيله من المغرب عبر طائرة عاجلة إلى تونس ثم إلى الجزائر، جزاء له بما فعله، وكذلك فضيحة لنا كجزائريون، وهو سلوك غير لائق وفضيحة أمام العالم. المخزن ديال البلاد شد البوال. اسمع نقول لك لا بوبو، شي لا ما رباوكش والديك في بلادك، الحمد لله نعاودوا لك حنا الترابي في بلادنا، نعاودوا نربيوك من الاحتر زيد ونقريوك ونعلموك ونوروك بان الانسان حاشاكم فاش كيبغي يبول فين كيمشي، والانسان ماشي كيهبط سروالو قدام الناس، قدام خواتاتنا وقدام مواتنا وقدام خواتاتك وقدام مواتك وقدام الجمهور ديالك وهاز العالم ديال بلادك ومهبط سروال وكتبول في الارض وداير فيديو وكتستفز الناس. سمعتي نقول لك، طارزان طارزان وما كانش كيقدر يديرها. طارزان فاش كان كيبغي يبول كيتعلق في الحبال، كينقش 600 شجرة حتى كيبقى بوحدو، الا شاف غير قرد كيشوف فيه كيدور، وانت يا دايرها قدام العالم. فين كابر؟ في غابه؟ دخلنا عليك بالله، فين كابر؟ في غابه؟ هزوه دابا المصيبة الكحله، هزوه هزوه، غلفوه ب les couches، غلفوه بالميكا و les couches وزوطوه في بلادو وحضروا معاه يجيبوا لكم في الطيارة ولا شي حاجه، زوطوا اخر خطره تجي.